تكون هنا. المهم. ضروري تكون ديروا like و subscribe. شنو subscribe؟ هذيك ما كاين. مازال كتشترك. اشتركت في القناه. بحال القناه. احلى قناه. احلى قناه. معنا فيصل هنايا. ويش la famille، اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ عرفتوا واش نشوف هنا ولا نشوف هنا؟ المهم نشوف تما باش شوف اللي بان لك. اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ اليوم معايا حمزة بوقصين. مرحبا بيا عندكم الناس ديال تيزنيت في ال meetup ديال ايوب ان شاء الله هنا في المركب. ان شاء الله كنتمناو كلشي يدوز مزيان وكلشي يدوز بخير. نهضر الثقافة ماشي المركب. اه، دار الثقافة خير الدين، ياك؟ خير الدين. دار الثقافة خير الدين ان شاء الله. المهم. كي جاتك تيزنيت بعدا؟ كتجي لها شحال من مره؟ لا، تيزنيت جيت لها شحال من مرة صراحه، وهذا المركب، هذا دار الثقافة بالضبط جيت لها حتى هي. déjà تلاقينا تما اول مرة انا وياك، تلاقينا في المركب هذا. المهم شي حاجة زوينه، تيزنيت واعره، بناسها واعرة وكل شيء واعر. كلشي ديالها. والله الا واعرة تيزنيت، يا سلام. اللي بغى يجي مرحبا به، ياك؟ واش كيفاش، ياك؟ جيو، ماشي اللي بغى يجي، انتوما جيو تيزنيت، الله يهديكم. غيدخل la chaîne باش المهم بعدا الناس اللي كيعرفوني، باش ما نتقلقش منكم، الا شفتوا هذه اللقطة هذه خصكم تدخلوا عند حمزة بوقسني، ابوناو عنده فحال هكا هو بشوية ديال les abonnés، ولا كنتو كثار بزاف ديال les abonnés و les commentaires #فيصل فان كما كندير لكم ديما. وفرح لينا هذا السيد حتى هو راه عنده ما يتقال ان شاء الله، راه غادي يقول كلمته ان شاء الله من تيزنيت الى المغرب بصفة عامة ان شاء الله. ان شاء الله، واللي عندي انا في les abonnés يدوز عنده حتى هو. مرحبا. فيصل فلوق. مرحبا، الف مرحبا. شكرا بزاف. عز. الله يحفظك. رحبوا لي بادم. السلام عليكم، معكم ادم داج من مدينة اكادير، الرئيس الوطني لدائره العلوم والتكنولوجيا ومدير كوستا اكاديمي. مرحبا بكم كاملين في ال meetup ديال مدينة تيزنيت. غادي يكون معنا الرجل هذا. المهم ان شاء الله بغينا ندوزو نهار يكون زوين ونتقابلوا عندنا. طبعا السيد عندنا ما يدار. الله يحفظك. الناس ديال تيزنيت. الله يحفظك اخويا ادم. كل événement. المهم كما شفتوا معنا ادم غادي يطلع حتى هو. كاين فيصل فوق، كاين الحسن بوغاتي الدري معنا في تيزنيت. بطبيعة الحال لينا الشرف انه نطلعوا مع ايوب عقيل في هذا l'événement هذا، في هذا ال meetup هذا، ونطلعوا قدام الناس ديال تيزنيت. ومعايا يونس هنايا. سلام. يونس هو قرب حدايا. انا نساعد، يلا. يلا سيدي تبان. السلام عليكم. المهم يونس هو الرئيس ديال الجمعية ديال الجيل الجديد اللي غتنظم هذا ال meetup هذا، ومع هذا السيد هذا اللي هو محمد اللي قول لهم على راسك، قول لهم. انا بالفقيه، سميتو محمد بالفقيه، كندير شوية graphic design و photographe، صافي. حكا راه هو اللي كان داير دوك les affiches، داكشي كامل، داكشي راه زوين. المهم ابونا غير. تقريبا عند حمزة راه كيستاهل من تيزنيت وراه. قول لي بعدا كي جاتك تيزنيت؟ واه، ايفولكي. تفولكي. ايفولكي. تفولكي ماشي ايفولكي. تفولكي هي. تفولكي. هكاك. يا. بالمؤنث. ايفولكي. الكاميرا كيدير يوتيوب، كيدير يوتيوب. بغيتك تعرف الدراري ديال تيزنيت والبلاد ديال تيزنيت كيفاش بديتي وسير ها. اليوم. بعدا ايوب اش تقول لي؟ انت تيزنيت ياك؟ هو تيزنيت ياك؟ ضروري هذا الشيء نسمعه. ايوب ما كانت. لا بس إلكي إمكي. بلاتي بلاتي بلاتي، ايوب شنو كتعرف تسمعها؟ لا اه اوي دابا. واخا بلاتي نسولو على تيزنيت، واخا نسولو على تيزنيت كي جاتو بعدا، كي جات تيزنيت ايوب؟ إيفولكي. فولكي. شوية واخا كاين فولكي. زاد، كبر، قرا، خدم، تزوج، ولد، موت. هاد الحياة هادي كلشي كيعيشها. بزاف ديال الناس اللي تنشوفوهم كيعيشوا، تيموتوا، حتى واحد ما تياخذ بالو البال، كيموت اليوم، غدا يعني كتنساه.